اي شخص مصاب بالروماتويد مهما كانت ظروف الاصابه، سواء كانت اصابه حديثه او من سنين طويله، سواء كانت حده المرض شديده او خفيفه، مهما كانت درجه تاثير المرض على يومه او حياته مختلفه، ظروف الاصابه بتختلف من شخص للتاني بشكل كبير جدا، لكن العامل المشترك دايما بين كل المصابين هو الخوف والقلق المستمر من الفليربس او الهجمات. الم وتورم وتيبس المفاصل اللي بيحصل فجاه وبشكل متكرر على فترات، ممكن تبقى فترات متباعده وممكن تبقى قريبه جدا من بعض. المشكله ان احنا ما بنبقاش عارفين امتى وليه وازاي بتحصل الفليربس وازاي نتفاداها، وهو ده اللي انا هتكلم معاكم عنه النهارده بصفتي متعافيه من التهاب المفاصل الروماتويدي، وساعدت وبساعد ناس كتير على السيطره على المرض والتعايش معاه والتعافي منه تماما بطرق طبيعيه بعيد عن الادويه الكيميائيه. لو انت اول مره تشوفيني ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه علشان توصلك كل الحلقات اللي بنتكلم فيها عن التهاب المفاصل الروماتويدي وغيره من الاضطرابات المناعيه وكل الموضوعات اللي تخص صحتك الجسديه والنفسيه. يلا بينا نبتدي. في مشكله كبيره جدا بتواجهنا اول ما بيتم تشخيصنا بالتهاب المفاصل الروماتويدي، وهي انه محدش بيفهمنا، محدش بيوعينا عن طبيعه المرض. كلنا بنسمع نفس الكلمتين المحفوظين اللي بيترددوا من قديم الازل باستمرار، ما نعرفش حصل ليه، مفيش سبب، اضطراب جهاز المناعه خلى المناعه تبدا تهاجم المفاصل من غير سبب ومفيش علاج. انا كمان سمعت الكلام ده زيكم بالظبط، ولو ما بداش الشخص يبحث ويحاول يفهم طبيعه مرضه ومشكلته بنفسه هيفضل طول عمره يلف في دايره مفرغه من الادويه واعراضها الجانبيه اللي بتزود المشاكل الصحيه، ما بيفضلش روماتويد بس، والهجمات المتكرره اللي ما بتنتهيش على الرغم من الالتزام بالادويه، لان هي زي ما شرحنا كتير قبل كده مش بتشتغل على سبب المشكله، وده اللي للاسف غالبا بيحصل مع 99% من المصابين، وده تماما عكس اللي احنا بنحاول نعمله. احنا بنحاول نفهم طبيعه المرض، اسبابه ومحفزاته، ونشتغل عليها ونعالجها، فنعالج اصل المشكله. طيب، اكتر حاجه مزعجه ومرعبه في الروماتويد هي الهجمات. علشان نقدر نتجنبها ونقلل عدد مرات تكرارها وحدتها لحد ما نقدر نقضي عليها تماما، لازم في الاول نفهمها هي عباره عن ايه، هي ايه الهجمات، شكلها ايه، وبتحصل ليه. الهجمات هي عباره عن زياده مفاجئه وكبيره في حده ونشاط المرض، ده بيحصل نتيجه ارتفاع ملحوظ في مستوى الالتهاب، فبيبدا جهاز المناعه ينشط بشكل كبير جدا ويبدا يهاجم بطانه المفاصل وكانها عدوى او جسم غريب، وده طبعا اللي بيظهر في صوره الم شديد في المفاصل، تيبس، تورم، احمرار، واحيانا سخونه. طبعا الفليربس او الهجمات دي كل ما كانت متكرره وشديده مش بس بتسبب الام رهيبه، لا دي كمان بتسبب مضاعفات زي مثلا تاكل وتشوهات المفاصل. اول ما بتحصل هجمه شديده ونروح للدكتور نشتكي، اللي بيحصل انه بيتم رفع جرعات الكورتيزون او مثبطات المناعه اللي احنا بناخدها، او الميثوتريكسيت، او ايا كان نوع الادويه المعدله للمرض اللي احنا بناخدها او بنستخدمها. بعض الناس كمان بيتم حقن الكورتيزون موضعيا في مكان الهجمه او المفصل اللي متركزه فيه الهجمه دي. طبعا دي كارثه كبيره وعمرها ما حلت المشكله، بل بالعكس، اول ما بينتهي مفعول الكورتيزون اللي تم حقنه في المفصل ده بيرجع تاني التورم وترجع الهجمه اشد واكبر. لكن عمر ما حد هيقولك تعالي كده لما اكلمك عن محفزات الهجمات وانت بتعملي ايه غلط في حياتك بيسبب تكرار الهجمات دي، وازاي تتجنبي تكرار الهجمات من غير الكورتيزون ومشاكله. احنا لسه هنعلم ونطبق ونوجع دماغنا ورانا مشاغل ونحقن كورتيزون، لا، انت من حقك تلاقي توعيه كافيه عن المرض علشان تقدري تتعاملي معاه بطريقه صحيحه، وما تبقيش عايشه رهينه للادويه ومثبطات المناعه زي ما ناس تانية كتير قدرت تعمل ده، وانا شخصيا واحده منهم. طيب تعالي بقى نتكلم شويه عن محفزات الفليربس او الهجمات. ايه هي اهم محفزات الهجمات الروماتويديه؟ رقم 1، الانظمه الغذائيه المحرضه على الالتهاب. هو في انظمه غذائيه محرضه على الالتهاب؟ طبعا. طريقه الاكل العاديه اللي غالبيه الناس بتعتمدها محرضه على الالتهاب بشكل كبير جدا، لانها مليانه ريفايند كربوهيدرات زي مثلا السكر، العيش، المكرونه، مليانه بروسيسد فود زي الاكل المعلب والوجبات الجاهزه واللحوم المصنعه، مليانه زيوت نباتيه ودهون مهدرجه. كل الحاجات دي بتحفز الالتهاب جدا. طبيعي انه لما نظامنا الغذائي يكون مليان بالحاجات دي كلها لازم تحصل لنا هجمات. انا نفسي سمعت الشكوى دي من ناس كتير بنفس الطريقه. انا اعتمدت نظام خالي من اغلب الحاجات اللي انا ذكرتها دلوقتي، وبدات احس بتحسن ملحوظ، بس بعد فتره زهقت ورجعت الخبط تاني في الاكل، فحصلت لي هجمه شديده. دي نتيجه طبيعيه ومتوقعه جدا. رقم 2، الحاله النفسيه السيئه. دايما تسمع الكلمه دي، انا لما بزعل مفاصلي بتقوم عليا. ايوه، ده كمان رد فعل طبيعي، لانه الضغوط النفسيه والزعل والقلق بيحفزوا هرمونات الكورتيزول والادرينالين. لما الهرمونات دي بترتفع نسبه الالتهاب كمان بترتفع، لان هم هرمونات محفزه للالتهاب، فبالتالي وجود التهاب هيحفز جهاز المناعه ان هو يبدا يهاجم وتحصل الهجمه. رقم 3، التعرض للعدوى. اي عدوى خاصه لو فيروسيه زي مثلا البرد
او اي نوع تاني من الفيروسات ممكن تسبب حدوث هجمه. ازاي؟ ايه علاقه الفيروسات بالروماتويد؟ لما الجسم بيتعرض لعدوى جهاز المناعه بيبدا يتحفز ويبدا يهاجم الفيروس ده او الجسم الغريب ايا كان نوعه ايه. وطبعا في حاله الاصابه بالروماتويد جهاز المناعه اصلا بيكون عنده ديس اوردر وبيتعامل مع المفاصل على ان هي شيء دخيل او عدو، فلما يحصل النشاط ده بسبب المثير الجديد للمناعه اللي هو الفيروس بياخد جهاز المناعه المفاصل في سكته، زي ما بيقولوا كده بيروح في الرجلين وبيبدا يهاجمها بالغلط، فاحنا نحس بهجمه روماتويديه رغم ان هم ملهمش علاقه ببعض، لكن هو ده اللي بيحصل. رقم 4 تغيير الفصول. رغم ان مفيش اي scientific evidence على وجود علاقه او ربط بين تغيير الجو او تغيير الفصول والتهاب المفاصل الروماتويدي، الا انه كتير جدا من المرضى سجلوا شهادات بان هم بيحسوا بالام شديده او هجمات بتتكرر كل سنه في اوقات معينه مع تغيير الجو ودخول فصل جديد من فصول السنه. ناس مع دخول الشتاء، انا شخصيا كان بيحصل لي كده، لازم مع دخول الشتاء كل سنه لازم تحصل لي هجمه شديده جدا، كنت بترعب من دخول الشتاء بصراحه. وناس تانية مع دخول الصيف. في تفسيرات بتقول انه مع دخول الشتاء بنتعرض لشمس اقل فبناخد فيتامين دي اقل فبتحصل هجمه، لكن انا رايي الشخصي انه لا، الموضوع ده راجع لان مع تغيير الفصول في فيروسات معينه بتنشط مع البرد وفيروسات تانية بتنشط مع الحر. لو الفيروسات دي موجوده في اجسامنا وكامنا ما بنكونش حاسين بيها، لكن لما بيبدا الجو يتغير وتبدا الظروف تبقى مهيئه او ملائمه ليها علشان تنشط، بيبدا جهاز المناعه يهاجم ويحصل نفس اللي احنا قلناه مع التعرض لاي انفكشن او عدوى. رقم 5 النشاط البدني الزياده. لو قمتي بنشاط بدني اكتر من اللي جسمك يقدر يتحمله ده بيرفع نسبه الالتهاب في جسمك وبالتالي انت بتحفزي الهجمه. انا شخصيا وقعت في الغلطه دي قبل كده. اول ما بدات احس بتحسن وتعافى بدات اتمرن، كنت مبسوطه قوي ومعجبه بفكره ان انا بقيت كويسه وبتمرن، فاتمرنت اوفر. بعد فتره بسيطه من بدايه التمرين اللي هو كان اوفر عليا حصلت لي هجمه شديده، فتعلمت منها طبعا وبقيت حريصه جدا وانا بتمرن ان انا ما احملش على جسمي اكتر من اللازم. انا بحكي الموقف ده علشان في ناس بتتابعني وبتحاول تطبق اللي انا بقوله، وعندي بالفعل حالات كتير بنكون بنتابع مع بعض وشغالين على الحاله، واول ما بنبدا نحس بتحسن بيكونوا فعلا مستعجلين على التمرين، فدايما بنصحهم انه لا، لازم نتأنى جدا مع الرياضه في البدايه ونبدا بشكل تدريجي وهادي جدا. فبلاش بقى تشيلي الشقه وتنفضيها وتغسلي السجاد وتحضري اكل الاسبوع في يوم واحد وبعدين تستغربي هو انا ليه تعبت. بلاش، صحتك اهم كتير من غسيل السجاد، عنه ما اتغسل. رقم 6 نقص المعادن والفيتامينز المرتبطه بالالتهاب. علشان كده انا دايما باكد على اهميه المينرالز والفيتامينز يا جماعه، وبقول دايما ان هي جزء اساسي من علاج الروماتويد والاضطرابات المناعيه. السبلمنتس مش رفاهيه، لا، انا بشكل شخصي لو محتاجه نوع معين من السبلمنتس بشكل علاجي ممكن اجي على ميزانيتي في حاجات تانية علشان ده بيكون اساسي وضروري. اي حد عنده نقص في فيتامين دي هو معرض لهجمه شديده في اي وقت. اي حد عنده نقص في الاوميجا 3 او الاحماض الدهنيه الاساسيه معرض لهجمه في اي وقت. اي حد عنده نقص في الزنك معرض لهجمه في اي وقت، لان اهم عنصر لعمل جهاز المناعه مش موجود. 7 محفز للهجمات الروماتويديه هو التدخين والتعرض للملوثات. طبعا مش محتاجين نقول ان اي حد بيدخن هو بيعمل في نفسه كارثه كبيره بتسبب امراض اكبر واخطر بكتير من الروماتويد، ولكن تدخين يعني عمليات اكسده بشكل مضاعف اضعاف العادي، نسب التهاب مرتفعه باستمرار. الابحاث بتاكد انه التدخين غير ان هو واحد من العوامل اللي بترفع احتماليه الاصابه بالامراض المناعيه، لا هو كمان بيساهم في تدهور المرض بشكل كبير وسريع جدا عن لو شخص تاني مش مدخن. الملوثات طبعا دي موجوده حوالينا في كل مكان، من اول الدخان وعوادم المصانع والعربيات لحد البلاستيك والمعادن الثقيله الموجوده في كل حاجه حوالينا، كل حاجه بنستخدمها. باختصار جدا، ايه هي اهم محفزات الهجمات الروماتويديه علشان ما نتوهش من بعض؟ الانظمه الغذائيه المحرضه على الالتهاب اللي مليانه سكر ونشويات مكرره واكل مصنع، الحزن والتوتر والاكتئاب لان هم بيرفعوا هرمونات الكورتيزول والادرينالين وبالتالي نسب التهاب مرتفعه، التعرض للعدوى اللي بيحفز جهاز المناعه لمهاجمه الفيروسات وبالتالي مهاجمه المفاصل، تغيير الفصول بسبب نشاط الفيروسات الكامنه في ظروف معينه مرتبطه بدرجات الحراره، النشاط البدني الزايد عن قدره الجسم على التحمل سواء في الاعمال المنزليه او حتى التمارين الرياضيه اللي لو اتعملت بكثافه اكتر من اللازم ممكن تسبب مشكله، نقص المعادن والفيتامينات اللي ليها صله كبيره بنسب الالتهاب وعمل جهاز المناعه، التدخين والتعرض للملوثات بشكل مستمر، كل دي اسباب بتحفز ان تحصل هجمات روماتويديه. طيب احنا كده فهمنا المحفزات، نعمل ايه بقى علشان نتجنب الهجمات، علشان نقلل عدد مرات حدوثها وشدتها ونمنعها خالص؟ بمنتهى البساطه والمنطقيه، نشتغل على المحفزات، بمعنى نشتغل على نظامنا الغذائي ونطلع منه كل الاكل المحرض على الالتهاب. انا سامعه السؤال اللي بيجي لي 100 مره في كل حلقه، طيب ما هو كل الاكل اللي في الدنيا
بيحرض على الالتهاب. يعني احنا هنعيش على الهوا؟ لا. النظام الغذائي لمرضى الروماتويد انا اتكلمت عنه بشكل تفصيلي في الفيديو اللي هيظهر هنا، هتلاقي فيه كل التفاصيل. نقلل قلق وتوتر واكتئاب قدر الامكان يا جماعه. انا عارفه انه ده طبعا صعب مع الام المرض ومع ضغوطات الحياه بشكل عام. هيكون في حلقه تانية هكلمكم فيها عن طرق فعاله نقدر نقلل بيها القلق والتوتر والضغوط النفسيه لاقل قدر ممكن. نقوي جهاز المناعه وندعمه باستمرار، عكس ما بيحصل دايما ان احنا بنديله مثبطات مناعه وننيمه وندمره تماما. لو طبقنا النظام اللي انا دايما بكلمكم عليه، جهاز المناعه بيبدا يتعدل ويتصلح ويبطل اصلا يهاجم المفاصل اللي هو المسبب الرئيسي للمشكله. وفي الحاله دي لو تعرضنا لاي عدوى او اتغيرت الفصول مش هتحصل لنا هجمات. طيب ازاي نقوي جهاز المناعه؟ اولا النظام الغذائي زي ما قلنا. ثانيا نركز على الفيتامينات والمعادن اللي بتدعم عمل جهاز المناعه، زي فيتامين دي، زي فيتامين سي، الزنك والاحماض الدهنيه الاساسيه اللي هي بتبقى موجوده في صوره الاوميجا 3. ثالثا وده الاهم، والله اهم حاجه ممكن تعملوها لصحتكم وللعلاج، الصيام. الصيام المتقطع والصيام المطول. الصيام اكتر شيء فعال لدعم وتعديل جهاز المناعه ولتقليل نسبه الالتهابات والقضاء على الخلايا المتضرره في الجسم. فبلاش اكل عمال على بطال وبدون داعي وفي اي وقت، ده غلط، غلط كبير جدا. احنا كبشر السيستم بتاعنا مش مصمم لكده. ما ينفعش اكل لو انا فعلا مش جعانه. الصيام لوحده 50% من العلاج، وبقيه اللي احنا بنتكلم فيه ده كله 50%. الصيام المطول هو الاكثر فعاليه طبعا، لكن ده لازم يكون تحت اشراف. لازم نوقف تدخين ونبعد عن الملوثات قدر الامكان، ونهتم بالديتوكسات ومضادات الاكسده زي مشروبات الديتوكس، الانتي اوكسيدنتس اللي مثلا منها الجلوتاثيون والسبirulina والبراعم، خاصه براعم البروكلي. لو اشتغلنا على المحفزات وقللناها وخرجناها من نظام حياتنا اليومي، هتلاحظوا ان الالام اليوميه المعتاده بتاعه الروماتويد اصلا اختفت. الهجمات نفسها هتبدا تقل بالتدريج لحد ما تختفي خالص باذن الله، وربنا يكتب الشفاء للجميع. باختصار شديد، ازاي نتفادى الهجمات الروماتويديه؟ نعتمد على نظام غذائي صحي غير محرض على الالتهاب، نظام منخفض الكربوهيدرات خالي من الاطعمه المصنعه والدهون المهدرجه، نقلل قلق وتوتر ونبعد عن الضغوط النفسيه، نركز على دعم جهاز المناعه بدل تثبيطه عن طريق المعادن والفيتامينز اللي بتدعم عمل جهاز المناعه، زي فيتامين دي، فيتامين سي، الزنك والاوميجا 3. الصيام المتقطع والصيام المطول هم العامل الاساسي في علاج والتعافي من الاضطرابات المناعيه. لازم نبطل اكل بدون داعي وفي كل وقت. فكره السناكينج دي من اكتر الحاجات المحرضه على الالتهاب. وقف التدخين والتركيز على مضادات الاكسده لتنقيه الجسم من السموم والمعادن الثقيله ضروري جدا. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصله. ولو عندك اي سؤال او في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه سيبيهولي في الكومنتس. ولو عايزه تاخدي فكره عن البرامج العلاجيه هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.